الله الرحمن الرحيم. يا غارقة في الدم يا صبارة، يا شارقة بالهم والتنكيد، يا قابلة في ذل كل معارة، يا سابلة الجنحان للتهديد، يا طايعة للظلم رمتي نارا، يا طايبة بين الرسن والقيد، يا محيرة الأفهام يا محتارة، يا مضايقة الأنفاس في التنهيد، يا كسر مستعصي عليه جبارة، يا جرح غونا كل يوم يزيد، يا مبيتة هلي حذاك سهارة، يا شاغلة غايب عليك بعيد، يا حافظة يا لافظة عبارة، يا رافضة يا نافضة الحديد، يا حايطة بالعقل لين أفكارها فواجع يجنى ساعة الترقيد، يا هايضة يا نايضة دوارة في عز الليالي عن هلال العيد، يا سوق مسترخي على الميارة، يا باب للطلاب وقت يريد، يم نبع صافي دردرة وقطارة، يم روض عافي ذبلة تصهيد، يم عز ضافي عالضنا والجارة، يم سد كافي رد كل عنيد، يم الشواطي موجهن يجارة، ويم النخل مكسي بتاج جريد، يم الحماري والجبل ووعارة، يم المداين في السما تشييد، يم الحشم غطى نساك كتارة، ويم الشهامة في التريس تزيد، يم الطواقي حمر بالشنوارة، ويم المواقي سود على التهميد، يم السواني عامرة ثمارة، ويم المواني سامرة توريد، يا حبس اللي فيك بالسكارة عليه انصفق في ضيق باب حديد. ويا شوق للجالي بعيدة دارة، في أوطان الغرب حان هواك يريد، عليه تخطري في الليل تكبر نارة، يظل من ريافه ينتفض ويميد، يقاني مسادي هم على الجرارة، أخبال غزلهن يمرد معاه مريد، يخش في بحر طامي قوي تيارة، يعوم في ظلامة داكنة تسويد، يبات من الغشايش حايسات أفكاره، ينين من الوجع يغرد بداه غريد، متشوق الوطنة ملتهف الأخباره، ومفيت الصهايد ما يجيه بريد، يا نويرتي حاير قليل دبارة، يغص بالسوايا والشراب بعيد، يلوج في أوطان بعاد عن موكارة، ويخاف كان روح يلتقط من ليد، غيابه علي وطنه يقل أقداره، وقعاده في وطنه عالصغات نكيد، متليط بمحور مدهر وأكداره، علي صفحته طابع حلق تحديد، إن كان هاب حمله يخسر مشواره، وإن كان هم بيشيله ثقيل يكيد، فيه الكتب غايص وزاد مراره، مكسور غاربه والكسر جات جنيد، برك عصر الرغة رخا منقاره، بعد التخول طاب للتقويد، يا خسارته في الغلب بوروارة، بو حس يدلقم تقول رعيد، خلا ما هدر في برور زام عشارة، تجيه خارمة هدت عليه حديد، ضرب ورزانة بين شول بدارة، بيه بارمة ولا قحدار غريد، خبط لبته والحشو مد الجارة، وبيها عمد منهل بعد تهويد، برك عصر الرغة رخا منقارة، بعد التخول طاب للتقويد، يا خسارته في الغلب بوروارة، بو حس يدلقم تقول رعيد، خلا ما هدر في برور زام عشارة، تجيه خارمة هدت عليه حديد، ضرب ورزانة بين شول بدارة، بيه بارمة ولا قحدار غريد، خبط لبته والحشو مد الجارة، وبيها عمد منهل بعد تهويد، كم فج خالي قرطصة بوعارة، وكم قور عالي سقدات سقيد، أياما الوطن رجع لا ذاك تارة، وين أجدبت جوا وهج شريد، وهو في غربته عارف عليه دوارة، الطق راس خشمه بالخزام تريد، وإن فيت غير ربه يحفظه بقداره، لا تنفع عسه ولا تخميد. متوكل على اللي ساتره بستاره، وحامد بلاه ونعمته الحميد، وقانع بما قسم الله لصغاره، وصابر على المكروه لين يحيد، وقايم فروض الدين طايع عماره، ما يخالفه عارف الرب شهيد، وصاحب رفق بالخير دوم شواره، حجاج القفا ما لهن ترديد، ومجنب الهترشين والبندارة اللي شعمش وهب الهوى تصيد، وزاقر مكنز ما معاه بصارة، وثابت حديثه ما يور بليد، وباكي بهم رقود نوم سكارة، وشاقي بنوضتهم من الترقيد، ومراجي مع الأيام شنت غارة، التك شايطة تكة الحاق وقيد، رسم سوقها حامي تلهلب بنارة، ولع شوفها ملال جمر يقيد، ودار الطلايق موحشة جبارة، غيوم طابقة تعمي وريح صهيد، بياعها ماسك رقيب أسعاره، وغليت على الشراي تم يزيد، دماوات فيها تشتخ بفوارة، خصص من ظنا الانقاذ لا جويد، وصاغ مؤتمر قمة النار قراره، جميع الأسلحة ياتم بلا تحديد. التمن طوال ودقر حمى النارة، وكافة أنواع الغدر جن تجريد، فردي زنادة قفل بالسكارة، وتومتك آلي فيه يا شديد، ستار يلتهب وبراونينج وستارة، وسميث خنافر طالقات صهيد، ووالتر انتاج كروب سود شفارة، وبرنو تشيكي لبق راحة ليد، وويبلي وماب وكولت بالجرارة، عيار 45 جنات سجيد، FN الشلبك جديد ترارة، وM16 أقسامها تجبيد، عليها نقيش ستيرلينج غدارة، سمت عليه كاسح دماغ عنيد، اللي مد وينشستر عدل منظارة، واللي شال موزر دار كيف يريد، واللي جاب كارلو ستاف برد ناره، صلاهم بطلقاته مشان تفريد، يزغرت كلاشينكوف فط زرارة، سليم سيبطانة لمح في التقصيد، ومورتر هدر يقحر طلق بالغارة، وهاون وكاتيوشا تصب بعيد، قذائف الRPG مات توارة، ومول الغبا البرن دار غريد، وفوشيك يتضابح شكع بنوارة، مشاهيب بارق في عقاب هويد، وقزير يزاوى ثقيل عيارة، يهرد أجناب اللي طغوا تهريد، وحرابات يضون عطعان جضارة، ماضيات لا دثرة ولا تبليد، وهاضوا كبار الدم جو بجسارة، صنا نارها شقوه بالتعميد، اداعوا عليك ربيسها نغارة، عليك أبوها هدوا بعزم شديد، وصار في العزيزية نهار فخارة، يذكارنا مع التاريخ بالتمجيد. تريس ليبيا الحرار داروا غارة عليه قلعة الطغيان بالتحديد، هجموه في الضحى خشوا عليه دياره، جوه في مقره هادين هديد، لا شوبوا ولا كبكبوا صبارة، أصحاب العزوم لاطموا في حديد، وجنهم دروع وطير له فرارة، وقوة عساكر بالآلاف تزيد، بإيمانهم لاقوا الهول ونارة، رجال التحدي ثابتين أكيد، إيديهم سقم وجباههم نوارة، وكبودهم دراها وضربهم تكميد، وآذانهم مرفوع به كبارة، وقرآنهم مسموع له ترديد، وعيطة الله أكبر تشد أوتارة، تركح رمام القلب خوف يميد، عطوا حقها بالروح ما يبصارة، بالدم العقيدة عمدوا تعميد، صامدين ما لانوا صيود أمارة، لين أمر ربي تم كيف يريد، وبديوا مواكب نور هالعصارة. عليهم سدادس خضر طرز جديد، نفوس مطمئنة راجعة بطهارة. جنة المولى نزلها تأكيد، ويا تراب وطني سقت لك البشارة. طاربين هلوا لك شهيد شهيد، تقبل فداهم صون له تذكارة. تعوز التهاني فرض عندك عيد، ويا شعبنا خمم ودير طبارة. وانظم الصف ابداه بالتوحيد، وكون منتبه وارجى قريب إشارة تعلن نهاية حكم هالعقيد. والله يحفظك يا وطن من الغوارة، والله يسلمك من الغزو والتهديد. وهاضوا كبار الدم جو بجسارة، صنا نارها شقوه بالتعميد. اداعوا علي كربيسها نغارة، علي كبوها هدوا بعزم شديد، وصار في العزيزية نهار فخارة يذكارنا مع التاريخ بالتمجيد. تريس ليبيا الحرار داروا غارة علي قلعة الطغيان بالتحديد، هجموه في الضحى خشوا عليه ديارة، جوه في مقرة هادين هديد، لا شوبوا ولا كبكبوا صبارة، أصحاب العزوم يلاطموا في حديد، وجنهم دروع وطير له فرارة، وقوة عساكر بالآلاف تزيد، بإيمانهم لاقوا الهول ونارة، رجال التحدي ثابتين أكيد، إيديهم سقم وجباههم نوارة، وكبودهم دراها وضربهم تكميد، وآذانهم مرفوع به كبارة، وقرآنهم مسموع له ترديد، وعيطة الله أكبر تشد أوتارة، تركح رمام القلب خوف يميد، عطوا حقها بالروح ما يبصارة، بالدم العقيدة عمدوا تعميد، صامدين ما لانوا صيود أمارة، لين أمر ربي تم كيف يريد، وبديوا مواكب نور هالعصارة. عليهم سدادس خضر طرز جديد، نفوس مطمئنة راجعة بطهارة، جنة المولى نزلها تأكيد، ويا تراب وطني سقت لك البشارة. طاربين هلوا لك شهيد شهيد، تقبل فداهم صون له تذكارة، تعوز التهاني فرض عندك عيد، ويا شعبنا خمم ودير طبارة. وانظم الصف ابداه بالتوحيد، وكون منتبه وارجى قريب إشارة تعلن نهاية حكم هالعقيد. والله يحفظك يا وطن من الغوارة، والله يسلمك.